لذة الخيال على البعاد لقاء. لو كان يملك عيني الإغفاء. يا هاجري من غير ذنب في الهوى، مهلا فهجرك والمنون سواء. أغريت لحظك بالفؤاد فشفه، ومن العيون على النفوس بلاء. هي نظرة فمن علي بأختها، فالخمر من ألم الخمار شفاء. أنا منك مطوي الفؤاد على جوى، لولا الدموع ذكت به الحوباء. لا أنت ترحمني ولا نار الهوى تخبو، ولا للنفس عنك عزاء. فانظر إلي تجد خيالة صورة لم يبق فيها للحياة ذماء. رقت لي الورقاء في عذباتها، وبكت علي بدمعها الأنداء. وتحدثت رسل النسيم بلوحتي، فلكل غصن نحوها إصغاء. كلف تناقله الحمام عن الصبا، فصبت إليه الغيد والشعراء. فبقلب كل فتى غرام كامن، وبعطف كل مليحة خيلاء. فدع التكهن يا طبيب، فإنما داء الهوى ولكل نفس داء. ألم الصبابة لذة تحيا بها نفسي، ودائي لو علمت دواء. وبمهجتي رشائية من دونها أسد لها قصب الرماح أباء. هيفاء مال بها النعيم، فخطوها دون القطاط ونطقها إيماء. ترنو بأحور لو تمكن لحظه من صخرة لارفض منها الماء. حكم الجمال لها بما تختاره، فتحكمت في الناس كيف تشاء. غضبت علي وما جنيت، وربما حمل المشوق الذنب وهو براء. طاف الوشاة بها، فكان لقولهم في مسمعيها رنة وحداء. لولا النميمة لم يقع بين امرئ وأخيه من بعد الوداد عداء. أشقيقة القمرين أي وسيلة
تدني إليك فليس لي شفعاء. جودي علي ولو بوعد كاذب، فالوعد فيه تعلة ورجاء. وثقي بكتمان الحديث، وثقي بكتمان الحديث، فإنما شفتاي ختم والفؤاد وعاء. لا ترهبي قول الوشاة، فإنهم قد أحسنوا في القول حين أساءوا. زعموك شمسا لا تلوح بظلمة، ولقولهم عندي يد بيضاء. فعلام تخشين الزيارة بعدما أمن الزيارك في الدجى الرقباء. هي زلة في الرأي منهم أعقبت نفعا، كذلك تفعل الجهلاء.